اهم حاجه في صينيه المكرونه بالبشاميل البشاميل نفسه. تعالى اقولك ازاي تعملي كريمي حتى لو عملتيه اكتر من مره وما ظبطش معاكي. الطريقه دي هتظبط معاكي من اول مره حتى لو اول مره تدخلي المطبخ. يلا بسرعه نبدا في الوصفه. اول حاجه هنجهزها هنا لتر من اللبن، كوبايه كبيره من الشوربه، ومكعب من المرقه، ملح وفلفل اسود، وهنا معانا بقى كوبايه كبيره من كريمه الطهي او كريمه الطبخ. وبعد كده هنحط معلقتين كبار من السمنه البلدي و5 معالق من الدقيق. هنا بقى نقلب حلو جدا على البارد، عايزين بس الدقيق كده يدوب معانا كويس في اللبن. بعد كده هنرفعه على النار. ما ننساش يا جماعه السمنه البلدي. بعد ما نرفعه على النار هاديه بقى نقلب باستمرار لحد لما البشاميل يتقل معانا ويوصل للقوام اللي انتوا شايفينه كده. البشاميل جاهز معانا. بقى هنا المكرونه سلقينها مصفينها كويس جدا من الميه، وهننزل بمعلقتين كبار من البشاميل، ملح وفلفل اسود، وهنقلبهم كويس جدا مع المكرونه. معانا بقى القالب بتاعنا، هننزل بكميه بشاميل حلوه. احنا عايزين يا جماعه المكرونه كده تتغرق بشاميل. هنحط نص المكرونه، بعد كده اللحمه المفرومه، بعد كده النص التاني من المكرونه، وهننزل بقى بكميه البشاميل كلها على الوش. هنا بقى معانا شويه كده من الجبنه الموتزاريلا، ودي طبعا اختياري عشان تديها بس لون حلو. هندخلها بقى في الفرن لمده نص ساعه لما تستوي معانا كويس وتاخد وش حلو. بألف هنا وشفا. سلام.